السلام عليكم. سمعنا بزاف اللي يقولوا باللي les Algériens يعاونوا المراة اكثر من يعاونوا الراجل. C'est pour ça حابين نديروا une expérience ونشوفوا المراة كي تطيح en panne شحال من واحد يعاونها، والراجل كي يطيح en panne شحال من واحد يعاونو. طيحوا معانا. والله ما على بالي كنت نجوز في les vitesses. ما كانوش يجوزوا les vitesses، بلوكا لي d'un seul coup l'embrayage. دوك عيطت لخويا وراهو جاو. معليش نشوف. خلاص هو جاو خويا، ما تستاش. انت ماشي محل تقدري تروحي للدار. Bonjour. Très bien, الحمد لله. Les vitesses ما كانوا يبلوكيو et tout، ما كانوش يجوزو donc. ها؟ واش تحسب هكا بلان وقت بالك عفسه خفيفة هكا ولا؟ نعم؟ ما حبسوا les vitesses، بلوكاو ليك شغل و حبوش يجوزو. دوك عيطت لخويا راهو جاي. C'est bon، normalement جاي خويا. و دوك نسكن غير هنا، ما يطولش ويجي. ما خصك والو. ما يخصني والو، يعطيك الصحة خويا. وعليكم. بلوكاو لي ما ودارت هذه une fois déjà، دوك تما موالفتها، دوك يجي. كيما شفتوا malheureusement المراة حبست لها اكثر من 30 بنادم، وانا يحبس لي غير واحد، en plus de ça dépannage. Mais bon، هذه c'était juste une expérience، مازال نتلاقاو في d'autres expériences واحد اخرين. ما عرفتش كاع وين جاي. اي فتحتها. وين؟ ديما بلا. نعم؟ ديما ما باكش واش كاين عمي، انا حاب نستبيت، عمرت لي الدار، حاب نفرغ الدار باش نستبيت، راني صغير حبيت نبني حياتي. بلاتني الحاج. الحاج. نعم؟ يدعو الخير. علاش هاك؟ يا ريت كبيرة ومريضة، شحال تعيا الدور؟ دعوه الخير، هذا اللي يصبر عليك، هذا اللي يحبك يربح. حاجه، لا، انا صغير، حبيت نتزوج، حبيت نفرغ الدار نتهنى، والمراة قالت لي ما تخرجش يماك ما تزوج. انا ولا تسمع لي، انا في عود باباك. آه نعم. هذه المرة اللي قالت لك حاوزها وخلي يماك. قال لو كان راك صغير، انا لو كان تصرى لي اليوم ما نديرهاش انا. حاجه، انا هذه لا تشوفها هي اللي حرشت بابا باش دا يما لدار العجازه. حرشت باباك وبصح انت يماك هذه يا اخي. على بالي، وهذاك جدي اللي داتو لدار العجازه. قلت لازم تديك تديها. ثاني خايف لو كان نديها يزيد يديني وليدي انا ثاني. هذه حاجة القطع. لا ان شاء الله، واش بها يا خو؟ هبلت انا في الدار ندير نتهنى يا خو، نريح راسي بزاف يا خو بزاف. يا اخي ربي يهديك، وش بيك؟ ربي قال على الوالدين. على بالي، استغفر زوج الله. انت. انا كي نتهنى منها باش نتزوج، كي نتهنى كي اللي كيديها نتزوج. لا لا، اش بيك؟ يا ربي يهديك، وش بيك؟ ربي يهديك. معليش، قولي لي وين دار العجاز. ما نتمنى لك يا خويا ماك تديها لدار العجازه يا اخي، مالك هكذا ربي يقول لك اوف اوف، انا مش راح ندير لها اوف، انا نحطها في دار العجازه كيما دار العجازه. حساب هذا صاحبي، ما نديرش. يا اخي ربي بعيد يا خونا، حاب تدي دعاوي خير ولا تدي دعاوي الشر؟ تعالي الخير يا خبز، انا الخير ديالي كي نتزوج نعيش حياتي نريح انا معاها ونقعد. انت واش راك تحكي؟ الخير ديالك كي نتزوج ولا ما ترضاش عليك هذا، malgré tout تزوج ولا ما تزوج c'est كيف. عندك؟ شحال تهضري، تهبلي، هبلتيني يا ربي، هبلتيني هبلتيني. يما عايش نسقسيك راح يسترك، دوك وين جاية دار العجازه؟ ندير الهميه هادية وين ديما دار العجازه؟ ما عرفتش وين جاية. طيب وين جاية دار العجازه؟ نبدا نتهنى منها، هبلتني في الدار. واش همك تتهنى منها؟ علاش ما نديهاش؟ على بالك، اسمح لي شوية، والله اسمح لي، انا ما نقدرش نساعدك في هذيك، والله تديها بيدك ما يعطينا عجازه، وانت واش راك دير؟ هبلتني انت، ما عرفتش. تهبل يماك، يماك تلخلك، يا حول ولا قوة الا بالله. يا خويا راهي بنات حياتها وراهي كبيرة، ولا بالي بلي تما كاينه، وانا ما نبنيش حياتي يا اخي، انا ما بنيش حياتي، عندي زوج اف دي في الدار، ما كاش وين نديرها يا اخي، ما عنديش وين نديرها، ما عنديش وين نديرها. انت ما ديش يماك دار العجازه، انا ما نديرها. عندك معها برا. في يديك شو؟ اسمع، 9 شهور بديتك في كرشك، واش راك تهضر انت يا محمد؟ اسمع خونا، اذا راك نديك نرقيلك يا ودي، بالك بلي ما يتصورهاش العقل، يماك ترميها، ربي يهديك. هذه ماشي غلط. الى البليس خو، استغفر مولاك. ما عنديش اختي يا خونا، وحدي في الدار والدار على راسي، ما نتهناش منها. ما تقولش هذه تاع نتهنى. ما تزيدش تتهنى، ربي يهديك انت يا محمد، يماك ترميها، تخرج لهم رحمة ربي. لا غير تصبري يما، لا غير تصبري دقيقة. شوف، ما تهبلكش، ما ترفد عليك كيفك، ما نعرف الا تقدر ترجع لها. علاش بصح هنا دار العجازة عندهم كلش. انا ما نشاركش معاك. علاش؟ ولا غير تصبري دقيقة باش يما. هذا هو شي يدير. المريض يدي ما واش فيها؟ ما فيها والو. ما فيش خصك، الله يبارك، كبراتك باش ترميها في العجازه. هبلتني في الدار المشاكل، انا دوك انا نحب نستبيت، انا نحب نستبيت، هي اللي نجيني. الكلبة ترمي يماك. ماشي كلبه، كش ما فيها يماك، كش ما فيها يما، حبيت ندير الدار العجازه ما يعيطوا علي. تا واش فيها؟ واش انا بالي بلي جابتني الدنيا، تا واش؟ دوك نفهمك، انا حبيت نستبيت يا اخو، حبيت نستبيت من حقي. لا لا، ماشي من حقي يا اخو. يماك هذه. يما. وتزيد من حقك. تما على جال المراة باش تتزوج ترمي يماك. هذا ما تما هنا ما عندكش شخصيه، انا نوري لك ما عندكش شخصيه. كيفاش ما عندكش؟ و n'importe واحد اللي تقول يقول لك انت ما راكش. انا ماشي راجل. ما عندكش شخصيه، ترمي يماك ما راكش راجل، نقولها لك دوك، انت ماكش راجل، والله ما عندك كرام تاع راجل، والله ما عندك كرام. هنا عرفتك باللي انت ما عندكش كرام، ترمي يماك دار عجازه تقول لي انا راجل، انت ماكش راجل، نقولها لك دوك قبل ما يقولوا لك الناس واحد اخرين. عيب، ربي يهديك خو، على جال المرأة ترمي يمك، عيب، ترفدها اخو. كان نعطيك قصة تاع النبي على الوالدين دوك تبكي الدم. ما تبكيش الدموع، عاود رجعها، استغفر مولاك، عاود رجعها للدار. الله قلت اسمعني اسمعني، وجا راجل الله يبارك خو، راك سبع. راجل يا اخو، ماشي سبع. زعما. ترمي يماك، والله غير هنا دوكا بنت باللي انت ما راكش راجل، ونقولها لك و n'importe واحد يقول لك انت ما راكش راجل. استغفر مولاك، نقول لك حاجه، ما راكش مليح، والله ما راكش. شو كاين كاميرا؟ هذه ضحكوا مليح. زعما نديرو une expérience sociale، نشوفو كيما نقولوا واحد كيقول زعما للناس زعما. شريكي عباك. نعم. عباك باش ترمي يماك على جال. دوك نفهمك، حنا رانا نديرو في une expérience sociale، تجربه اجتماعيه، نشوفوا الناس كي نقولوا لهم راح ندي يما لدار العجازه كيفاش يرياجيو.